لولو جالسة ما شاء الله تقهوين، شوفوا وين حاطة الطاولة. وش رايك بكرة؟ وش رايك بكرة وشو؟ نروح محل الألعاب؟ اسمع ناس، نبي نروح محل الألعاب بس بشرط، خلاص؟ كل واحد ياخذ وشو؟ ياخذ لعبة واحدة واحدة. أبى لماما. ها؟ أبى لماما. لا ماما ما تبي، أنا أشتري لها. لا أنا أشتري عشان تاخذي لك ثنتين. ها؟ لا أنا أشتري ماما، زين؟ وأنت تشتري لنفسك بس، زين؟ يلا مشينا. ما شاء الله عليهم متحمسين. ايوه على طول راحوا، اسحب علي، انا جالس لحالي. ينتظروني عند السيارة. يلا يلا جايكم. انس يحاول يدف السيارة. امشي امشي انس امشي، ادخل ادخل. يلا مشينا. الحين انس انت ولولو اذا طلعنا من البيت ونبي نروح المكان وش نقول؟ بسم الله توكلنا على الله. صح عليكم، نقول بسم الله توكلنا على الله. يلا مشينا. بروح اشتري لك انت لعبة. وش تبي تشتري لعبة انت؟ انا اشتري للماما. لا ماما تشتري لها، انا اشتري لماما، زين؟ انا لا انا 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 راسي. انت اسمع، اشتري لك لعبة واحدة، زين؟ وانا اشتري للماما. لا انا اشتري ماما. انا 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 بسم الله توكلنا على الله. ما شاء الله عليكم شاطرين والله، شاطرين. صح عليك يا لولو، تكملها تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا قلت بالله. صح عليك يا لولو، عادي حتى أنس يقولها عادي، زعلان إن أنس قالها بعد. أنا وش نقول إذا دخلنا محل؟ نقول بسم الله توكلنا. لا نقول السلام عليكم. أيوه وش نقول أنس؟ شوف هذا انسدح. السلام عليكم. اي صح عليك يا أنس، خل المويه حقك. بسم الله. لا انت تبي تصدمين أنس. تبون هذه؟ يلا خلاص، لولو أنس أخذوا اللعبة هذه وهذه، صح؟ لا فيها قرطاس. فيها قرطاس؟ يبي واحدة جديدة. طيب ما في إلا بس ثنتين. ايه. لا لا لا. وش تبي تشترين؟ شوفوا انس وين راح ياخذ مسدسات. ها بابا حبيبتي. وش وين هذه؟ حقت العظم. انس خايف. ها. طيب. يوه سلايم. لا ما تاخذين slime، slime ما تاخذينه. سلايم يوسخ البيت. بعدين نسوي تجربة سلايم. انس تعال حبيبي. اوه تشوفين هذه؟ بابا بس هذا. وشو هذا؟ هذا slime. slime كبير صح؟ أول كانت عندنا. اي هذه أول كانت عندنا، شرينا هذه وخذنا هذه. شوف سبايدر مان معلق. تعالي يا لولو، تعالي يا لولو، راحت النطيطة الصغيرة لولو. شوفوا اللعبة هذه، ايش رايكم اجيبها لتوتو؟ اتوقع انها تعجبها. عندك فكرة؟ وش الفكرة؟ راح هو فكرته. هذا انس هنا معي، رايحين ندور لولو. لولو وينها يا انس؟ لولو تعالي. تدخلين بالبيت؟ يلا ادخلي. تعال انس حبيبي، ادخلوا بالبيت، يلا كل واحد يدخل البيت. ان شاء الله نشريه بعدين، خلاص؟ اوه هذا انبسط. طلع مع باب ثاني ولا في بابين؟ ها بابا اشوفك. ها اي مع مطبخ. شوف الكوخ هذا لولو، تشوفينه؟ تشوفينه كوخ؟ انس تعال شوف الكوخ، تعال شوف فيه كوخ هنا، تشوف تدخلينه فوق تشوفه. اشوف الشكل هذا. تعرف تسوقه؟ يلا انس يقول يعرف يسوق السيكل هذا. طيب طلع يا انس، طلع السيكل. لا ما تقدرون، اصبر خلينا نشوف، خلينا نشوف انس يسوق ولا لا. يلا يلا سوق يا انس، يلا. ما يمديك صح؟ يلا يا انس، تقول انك تعرف تسوقه. لولو لا تطيحين. لولو انا اخاف ان لولو تطيح. لا لا لا، لولو سحبت معها السياكل كلها. هلو، خليها هذه حقت لولو. رماها انس بعيد. ما تشتغل يا انس، شكلها خربانة هذه. ايه ما فيها شاحن. سبايدر مان انس، سبايدر مان شبه هذا. ايه ها؟ لا ما تبي؟ انا عندي فكرة. وش هي فكرتك؟ اخر شيء بياخذ شيء. يلا يا انس، محتار انس ما يدري ايش ياخذ. يلا يا انس. حلوة لولو. ها؟ هذا يقول بس اعرف اسوق السيكل، اعرف اسوق السيكل. اخر شيء يطلع ما يعرف. هايط يا انس. يلا سوقي يا لولو، يلا. بسم الله لا تطيحين. ترى ما يعرف يسوق، تشوفون؟ هذا. تبي هذا انت؟ هذا عندنا يا انس، ايش تاخذه؟ هذا حلو كله. عندنا، لا لا تاخذه. لولو هذا نفس اللي عندنا. لولو تعالي شوفي نفس الديناصور اللي عندنا، تعالي. شوفي هذا هو. هذا هو. شوفي، شوفها. انس شوف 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 شوف، ديناصور كبير يطير. يطير نفس الطيارة. ايه. لا. شوفه شوفه يوقف ويجلس. ديناصور يطلق نار. تبي تاخذه؟ خذ هذا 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 هذا. امسك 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 هذا اللي يطير. شوفوا لعبة انس. بابا ثقيلة. ثقيلة ايه ثقيلة. شوفوا ما يبون يمشون، مرجعيني من اخر المحل. يلا يا لولو يلا مشينا. هذا للحين يتخيل انها تشتغل. لولو لولو تعالي. ها خلاص اشتريت من محل الالعاب. ايه استانسنا. استانستم؟ ما شاء الله عليكم. ايه مستانسين، كل واحد اخذ لعبه وماشي. وش تسوي انت؟ تفتح الدريشه؟ لا يا انس. يلا الحين اذا نبي نمشي وش نقول؟ بسم الله توكلنا على الله. صح عليكم. إذا بغينا نمشي نقول بسم الله توكلنا على الله، وإذا دخلنا محل وش نقول؟ لا السلام عليكم. إذا دخلنا محل شو نقول؟ السلام عليكم. يلا بسم الله توكلنا على الله. لولو وأنس قرروا إنهم يفتحون اللعبة هذه بالغرفة. شفتي قلت لك. حق هذا، هذاك هو، تشوفينه؟ هذاك هو، هذا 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 هنا هنا، هذا هو. وتشوفه لولو. بابا. عادي موجودات موجودات يا لولو، تركبينهم تركبينهم يا بابا. وين هذا؟ هنا هنا موجود هنا. لا هذا فوق. هذه حلوة تتعلم فيها الأرقام. شوفوا الألعاب كيف. أنس يفكهن. أنس لا تخربني يا حبيبي. تحط رقم 1 ورقم 2 ورقم 3. تعلم كيف تكتب وتعلم كيف تقرأ. يا سلام عليك يا أنس. أيوة صح صح عليك، هذا هنا صح. يا سلام عليك يا أنس ولولو. يلا مشينا نروح نفتح لعبة الديناصورات. متحمسين مع اللعبة هذه، ما يبون يفتحون لعبة الديناصورات. هذا وشو؟ هذا حق، ايوه صح عليك، بس لا مو حق هذا، حق هذاك لولو اللي مع انس. وانا اللي بيدك، لا ايوه ايوه صح عليك يا لولو، صح عليك يا لولو، ما شاء الله. لولو تركبها ما شاء الله. لا عكس يا لولو، ما شاء الله عليك. بعد انت. لا وين هذا تحطه هنا يا حبيبي، شوف شوف. لا هنا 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 انس، هنا هذا هنا. هذا وين؟ وين؟ هذا هنا. ايوه ما شاء الله على لولو، ما شاء الله على انس. لا عكس عكس يا انس، عكس عكس كذا كذا. ايوه ما شاء الله عليك يا انو، صح عليكم. ايوه ما شاء الله. لا يا لولو عكس يا لولو، لولو عكس. لا ما تركب. شوفي يا بابا، شوفي تسوين زيها. هذا number 2، تشوفين كذا. ها هذا طار طار وش يطير. لا تعرف تركبه يا انس، خليك قوي يا انس، خليك مثلي. شوف يا انس، ها شوف، تخلي هذا كذا. ايوه شوف شوف نفس الشكل. ها شوف تركب صح؟ ركب يا حبيبي، صح عليك. يركب هذا رقم 1، يركب. لا يا توتو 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 تخرب عليهم. خلاص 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 يا توتو. شوفوا تبي تخرب. شريرة توتو. يلا يلا مشينا مشينا، انا بروح العب الديناصورات. ها بابا مشينا نلعب الديناصورات يا توتو، تعال. جالس اركب الديناصورات الحالي، ساحبين علي. شوف الديناصور، لازم افك هذه وهذه عشان نطلع ديناصور ونركب البطاريات فيه ويشتغل ان شاء الله. شوفوا من اللي جت عندي تساعدني. شاطرة يا بابا، شاطرة يا حبيبتي. تعالي تعالي عندي ساعديني، مو تجلسين زي كذا. تعالي ساعديني، تعالي ساعديني بابا، تعالي. شوفوا تناظر مستغربة. بس عندي كذا تقول بابا ابي اشوف شو تسوي. ها تبين تشوفين شو اسوي؟ شوفي فك الديناصور هذا من اليوم. ها يا بابا. اخيرا خلصت من فك الديناصور. شكله بلا بطارية بعد هنا. اوه اوه، ها اشتغل. لا والله ما يبي بطارية. اوه اوه جت لولو. الديناصور كيف؟ شوفينا، شوفي يوالك. شو ديناصور؟ شوف يا انس ديناصورك هنا ما فكيته. شوفوا توتو جالسة تلعب بالديناصور. ايوه توتو ايوه. مستانسة تضحك. اوه شوفوا انس ركب ديناصوره واستانس. شوفوا توتو تبي تخرب عليهم. اثنين يرقصون جميع. شوف عندنا فكرة، تعال شوف. وش شوف وش شوف؟ تعال شوف البي. تعال شوف عندنا البي. ايه تعال. يلا الحين جايك يا بابا، يلا مشينا مشينا يا توتو. تعال اسوي لك مفاجأة. تبي تسوي لي مفاجأة؟ يلا لولو تقول بوريك مفاجأة. تعال دقيقة خلينا نشوف ديناصور لولو انس بس شوي. يلا يلا مشينا مشينا لولو. يلا متحمسة. اصبري خليني اخذ اغراض، اصبري. ويرجع ورا ويرجع قدام، يرجع ورا ويتقدم قدام. هذه اخذت الريموت حقت لولو. يلا مشينا لولو تسحبني سحب، ما ادري ايش تبي توريني. يلا مشينا ونشوف وش المفاجأة. ها شوف لولو شوف تبي توريني. اوه اوه شوفوا مزينتها لولو. لا شوفي هذا 1 2 3 4. شوفي هذا 1 2 هذا 4 هذا 1 هذا 3. لا لا كذا كذا 1 2 3 4 5. الا يا بابا كذا. شوفوا تتغني معنا. يلا انت مرتبه؟ تقول انا مرتبهن. توتو اطلعي برا يا توتو. هذا ازعجنا بالديناصور حقه، تشوفونه؟ ها بابا حبيبتي. يلا الحين نطلعها. حلو ديناصورك انس. يلا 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 جايك جايك جايك، طلعنا توتو. يلا توتو دخلت علينا بالقوة. تعالي توتو.